السلام عليكم الاخوان. بالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا الثلج وجاتهم افران بعيده، يقدروا يشوفوا الثلج هنا في الشاون، لحقاش كل عام كيطيح عندنا الثلج الحمد لله في الجبل ديال الشاون. في هذا الفيديو هذا جبت لكم احسن بلايص واسهل بلايص اللي تقدروا توصلوا لهم اللي ساهلين، لحقاش كاين بزاف ديال البلايص. واول بلاصة غنبداو بها هي جبل الشويحات، واللي بعيد على الشاون ب 15 دقيقة. هاد الجبل هذا الصراحة واعر بزاف، واللي عالي 1800 متر، واللي معروف بشجر الشوح النادر في المغرب الاخوان، هذا الشجر هدايا. وبالنسبة للبلاصه الثانية، الطريق ديالها سهلة بزاف، واللي غتدخلوا لها من على باب تازا ومحسوب على المنتزه الوطني تالاسمطانة الاخوان. تما كاينه واحد الساحة تدخلوا من على باب تازا تقريبا 30 ولا 40 دقيقة بالسيارة من باب تازا الدخلة ديال الاخوان. حتى هي مزيونه بزاف الاخوان وتستاهل السيارة الصراحة. واخر بلاصة الاخوان هي جبل تيزيران، يعني الصراحة بلاصة واعرة واعرة بزاف الاخوان، ومحسوبه على اقليم شفشاون. الدخلة ديالها من باب برت. العلو هذا الجبل هذا اكثر من 2100 المتر الاخوان، تقريبا مسافة 70 كيلومتر من شفشاون الاخوان. اي بالنسبة لها البلاصة ديال الاخوان صعيبة شوية، كنصحكم ما تديوش الدراري صغار لحقاش صعيب شوية الاخوان. وشكرا بزاف وبارطاجيو الفيديو. شكرا الاخوان.